بس ده سنو يعني. لا هو هيبقى تعالى يا عم هينزل قبل ما تغرس. هينزل قد اللي نزل ده على فكرة. ما لسه هتفضل مستمر لغاية بكرة متواصل. لا اه لا بيقول لك بكرة كمان نفس الموضوع. انت رايح فين؟ اتردمنا وياسر روح اوريدي. لا انتوا قاعدين تصوروا انتوا الاثنين في واحده فيديو ده. لا اله الا الله. ايه اللي حصل لكم يا جماعه؟ انتوا بتودعوا الشتاء؟ لا وانا كنت جاي اخد الجيب دي النهارده لقيت لقيت واقفل عليها.